هاي السلام عليكم شباب. مشينا فهمتني ولا جابنا وخونا دزيري، الخونا وصاحبنا التونسي زاده ومن تونس. هيا قلنا خلينا نعملوا قهوة ونحكيو معاه بال bien ويعطينا معلومات زاده على البرتغال من ناحيته هو، وشنو اللي نجم ينفع بيه المواطنين اللي في اوروبا لهنا اللي ما عندهمش الاوراق الحراقه، إيه باش ينجم ينفعنا وينفعكم ونشوفوا معاه. السلام عليكم اخونا. السلام عليكم. امورك طيبه؟ والله الحمد لله. لاباس خويا؟ منين الساعة انت خويا؟ يعني من قصر هلال، نعيش في قصر هلال مستير، pero اصلي من السواسي من مهدي. ما شاء الله، اصحابي زاد من قصر هلال عندي زاد ما شاء الله، ومكاكنيه ومكاكنيه واحد احلى ناس خويا، ربي يبارك. امورك طيبه؟ المهم الحمد لله. اعطينا معلومات خويا الغالي على العيشة في البرتغال، كيفاش رخيصه، غاليه، فيها خدم ما فيهاش، شنو هي حكاية الاوراق. انا مش نحكي لك الحاجات اللي الناس طالبهم باش تحب تعرفهم، وانت احكي لي ب les détails. بالنسبة للبرتغال خويا بلاد الاوراق. اي. يحب يركح اوراقه فما زوز حلول، عندك اسبانيا تبقى وفما البرتغال. باهي برشا. تجي البرتغال تركح امورك، فهمتني؟ هذه ثم اسمع، ثم كل واحد ثم تو كيما نقولوا بالنسبة لبرشا عباد ولاو تسمسير وفلوس وكذا، واحد معناها ياكلوا في فلوس الحراقه، وحراقه تعبين وعندهم برشا سنين. عندي فكرة على الموضوع هذا. يعني بالنسبة لصاحبي كان باش يعملهم هذايا، جي يعملهم فافور، ما دفع حتى اورو ما دفعها. فهمتني؟ جي ركش لهنا بطي شويه، عرف العباد بطي شويه، مشي الجمعية منا، ثم جمعيات تعاون. فما ناس تعاونك، وفما حاجات كيما نقولوا حاجات ما تنجمش تطلعهم ولا باش يبقاو عليك في البلاد، كيما نقولوا تنجم فما عباد تخدم لنا خويا يطلع لك الاوراق اللي خاصك انت، كيما نقولوا الورقة اللي حاجتك بها واللي ينجموا. فما عباد trafic وفما ناس خدمتها هكاكا تخدم في الشيء هذا. وكي تبدا انت امورك مريقله وكذا واحد تنجم تطلعهم وحدك، ما يعمل عليك حتى انسان مزية، فهمتني؟ juste شنو يبدا عندك واحد صحيبك ولا واحد حبيبك يعرف شنو اللغه، ولا انت تعرف شنو شوية anglais ولا شوية français، تنجم تقضي شورك معناها. باهي برشا، باهي. الحاجة هذه. وبالنسبة للعيشه الغاليه، الحاجة الصعيبه لهنا الكري خويا، فهمتني؟ فهمت. الكري. أي مشكلة. يحكموا فيك شويه، فهمتني؟ مش كيما نقولوا تو كي تمشي لفرنسا ولا بلاصة اخرى ولا اسبانيا ب 300 تاخذ استوديو وحدك، فهمتني؟ ب 300 تاخذ استوديو، تنجم تاخذ دار ب 600 تكراه انت وطفل صاحبك. حاجات كيما هكا. لنا خويا تكري بيت ب 300 350، فهمتني؟ بالنسبة لل salaire معناها تسمى برشا، فهمتني؟ خاطر انت pour le moment تاخذ 1900 800 وانت والخدم، معناها كي تبدا ما تعرفش لغة وما عندكش صنعه وما عندكش كذا، باش تولي تمشي لل obra. شنو هي ال obra؟ كيما نقولوا البني، placo، حاجات كيما في الحاجات هذوما في ال domaine هذايا. تبدا عندك شوية مثلا شاد français، تنجم تدبر خدمة في centre d'appel، تنجم. يعني مثلا كنت نخدم في شركه، توا ريحوني، عندي 10 20 يوم توا مرتاح، قالوا لي نعاودوا نرجعوك في جانفي، فهمتني؟ اي، وانت عندك برشا هوني في البرتغال؟ يعني كيما نقولوا عندي exactement عندي عام وشهرين، عام و3 شهور، عام و4 شهور في ال zone هذيك، فهمتني؟ خاطر مانيش شاد الحساب، خاطر المرة الاولى مقدم على الاوراق. صحيح، خاطر المرة الاولى قدمت على الاوراق وبعد ناقصتني ورقه، ثم ناس يخليها، انا ما حبيتش، حبيت كيما نقولوا المرة الاولى اموري كله organisée. عاودت انيليتها بعد شهرين وعاودت عملت كيما نقولوا هذا الطلب نتاع اللجوء اللي هي manifestation، فهمتني؟ اللي باش تولي انت في البلاد هذه égal معناها كي مواطن برتغالي، فهمتني؟ ولا تخلص الضرائب على روحك، تعمل اوراقك وكل كيف وتركح بهم امورك، فهمتني؟ بالنسبة لهذه تعمل امورك كيما هكا، تعمل manifestation هذه، يطلبوا عليك، يطلبوا عليك ال registre criminel، يطلبوا عليك seguro social، فهمتني؟ هذوما تجيبهم من تونس؟ non، تطلب من تونس، تجيب كان شهادة السكنة وال B3 وال passeport يبدا validé، فهمت كيفاش؟ باهي برشا. يبدا يمشي هكا، تطلب كان الحاجات هذوما، تمشي تعمل هذوما وتعمل تمشي لهنا كيما نقولوا اول ما تعمل تطلع شهاده، تجيب شهادة السكنة هذيك، تكري دار، تكري فوتيل، واحد يعطيك ورقه، يعطيك الورقة كيما نقولوا عقد كراء، عقد كراء هذيك تطلع به ال junta، تطلب ال junta هي بشهادة السكنة والعقد بتاع الكراء لهنا، فهمتي؟ تطلع بهم هذوما الحاجات هذوما. قداش تقعد المدة نتاع تحضير الاوراق؟ par exemple عندك عام و4 شهور هنا، بعد عامين تاخذ اوراقك ولا قداش معناها بالضبط؟ اسمع، هي راهو كل واحد كيفاش. تو ثم راهو ناس عامين خذت الاوراق، ثم ناس 3 سنين، خاطر كانت قبل، كانت اول ما كانت قال كانت 6 شهور. بعد كانت في عام وشهرين ياخذوا الاوراق، بعد صار الكورونا، صار عليهم الضغط، البلاد كانت حابسه، تو رجعت تمشي بشوية بشويه، فهمتني ولا؟ رجعت ال période اللي فاتت مشات تحركت بالباهي. كنت انا قلت نتصور كنت ناخذ اوراقي معناها في 4 شهور، مرة في 6 شهور، pero تو صايرة مشاكل في البلاد، فما وزير نحاوه ولا ما نعرف شنو هذا انطونيو كوستا، فما انتخابات في مارس جاية وكذا، واحد متعطلين تو، مش قاعدين يمشيوا بالباهي، فهمتني؟ اما تو رجعوا خاطر بدلوا الشركه، ولات كانت الساف تو ولات ايما، فهمتني؟ حاجات من حسيت ويطلبوا عليك تطلع الوريقات هذوك تطلعهم. وتصبر المدة نتاعك. كي يرجعوا يتحركوا maximum عامين، عامين و4 شهور، عامين، عام ونص، انت وزهرك، فهمتني ولا؟ تاخذ وريقاتك، تاخذ وريقاتك، تقعد لازمك تخلص باش تقول ناخذ الاوراق نطلع، c'est bon خذيت الاوراق، خاطر انت خذيت اوراق نتاع خدمة خويا. فهمت ولا؟ لازم ديما تغلط، حتى كي تجي باش تجدد تقول له راني باش نجدد، يقول لك كيفاش باش تجدد وانت ماكش تدفع في الضرائب؟ خاطر باهي خونا، كيفاش تو تنصح الناس انه تجي تعمل اوراقها في البرتغال ولا؟ خويا ننصح الناس وننصح اولاد بلادي والحراقه الكل كي يجيو يركحوا اوراقهم، يجيو يركحوا اوراقهم. شنو يركحوا اوراقهم؟ ما يخليوش ولاد الحرام ياخذوا لهم فلوسهم. راه تجي تركح اوراقك فابور باطل، فرنك ما تدفعوش، فهمتني ولا؟ كيفاش؟ تجي تركح اوراقك، تجي لهنا، فهمتني، نقص اوتيل، تسال عباد، تسال، ثم الناس تعاون، الناس كل كي تعاون. تجيب مهم passeport ك، خاصك passeport ك كيما نقولوا، خاصك ال B3 وشهادة السكنه، تجيبهم تحضرهم معاك من تونس، اللي هما تنجم تطلعهم في تونس يبعثوهم لك على الايميل ولا هما يبداو عندك. تجي خويا البرتغال تركح اوراقك باطل. ثم ناس تسمسر تاكل في عرق العباد، فهمتني؟ مش باهي الشيء هذا اللي قاعد يصير، مش باهي. تجي تركح اوراقك، تسهل العباد، فما جمعيات تعاون. ولا هنا بالنسبة للبرتغال راهي بلاد باهيه، فهمتني، ما فماش racisme ويعاونوا العباد، فهمتني ولا؟ والعيشه رخيصة شوية ولا؟ العيشة كانت ارخص شويه، pero تو تنجمت خويا، تنجم تفضل تعيش normal. انت جاي باش تركح اوراقك. جاي باش تركح اوراقك، تخدم على روحك، تعيش، تاكل، مصروفك في جيبك، تاخذ قشات كل شهر، فهمتني ولا؟ تخدم امورك باهيه. ال problème الوحيد اللي سمعت به في البرتغال هو السكنه، si ولا؟ خويا صعيبة pero غالية شويه، فهمتني؟ تنجم تبدا تعرف كيفاش تلاوج منا تبدا انت من الاول لازمك تجي تجيب فلوسك، فهمتني ولا؟ مش تقول لي يعني تبدا واحد جايب 1000 اورو ولا جايب 250 اورو يقول لي باش نركح اوراقك، فهمت؟ خاطر لازمك انت اول حاجة تعرف. اقل حاجة قداش؟ 3000 باهيين. هكاك 3000 باش تصرفهم على روحك، فهمتني ولا؟ اللي هما شنو باش تركح بهم امورك، تخلص شهرين كري، خاطر كي تخلص لنا الكري تخلص كيما نقولوا تلقى بيت 300 وتدفع كيما نقولوا ضمد 300، فهمتني؟ فهمتك. وتمشي كيما نقولوا لك ال période هذيك اللي باش تركح فيها اوراقك، باش تموفي بها، تتحرك بها، transport منها، تاخذ حاجة باش تدبر على خدمة روتينات وبس لا تركح منها من هنا، تركح بها وريقاتك وبتصبر اخويا لهنا، الصبر، فهمتني ولا؟ خاطر ما فما حتى اوراق لنا، اقرب بلاد تعطيك الاوراق. وبالنسبة للبرتغال راهي اسمع جنة اخويا، فهمتني ولا؟ اجاو ركحوا اوراقهم ولاد بلادكم او يعني لهنا. بالنسبة لاني كي جيت لهنا ما كانوش برشا، فهمتني ولا؟ توا الحمد لله نشوف في العباد تاخذ اوراقها، مشات تشوف في اماتها عندها 7 سنين، 6 سنين وكانت عنده الاوراق. المرة اللي فاتت جاي واحد لهنا عنده 30 عام، مغربي عايش في تونس 30 عام، عنده الاوراق، عنده كل شيء، وجي نحوهم له الطليان، نحات الاوراق وجي لهنا يركح في اوراقه. ان شاء الله ربي يسهل الناس الكل. ان شاء الله ربي يسهل لأمة محمد اجمعين. كلمة اخيرة للناس. خويا كلمة اخيرة للناس، ان شاء الله ربي يسهل لكم، ان شاء الله تاخذوا وريقاتكم، واللي فيه رضا والخير ان شاء الله ربي يسهل فيه. والصبر خويا، الغربة لا الصبر، فهمتني ولا؟ ما تبعش ثنية الحرام خويا، فهمتني ولا؟ اخدم على روحك بعرق جبينك واصبر، فهمتني ولا؟ يجي وقف على صوالحك وحدك. وقف على امورك، ما تخليش العباد تاكل لك عرق جبينك، فهمتني ولا؟ خاطر الورقة تطلع ب 50، يمشي يطلعها من عند الاخر ب 50، يقول لك يجي يقول لك ب 300، فهمتني؟ ان شاء الله خويا ربي يعاون امه محمد اجمعين. امين خويا. والله مستعان. وان شاء الله انت ربي ينورك ما دام توري الحراقه، توري فيها، ما تخليش في العباد تحرق تاكل لها في عرق جبينها. يعطيك الصحة والله. والله يسهل لامه محمد. امين خويا، يعطيك الصحه، ربي يبارك لك خويا. السلام عليكم.